ادي شبع. ايه وهادي تاني. بس حشيتي شبع بالخمار يا ميمي. هاوي هذا وش قاعد يمرح اختي الله يرحمها، دايما نصلي به رحمه. بس جامي حكيتي لي كيفاش مات اختك الله يرحمها. اوف كيما الغاشي، وانت ما لقيتش واش تهدر دورك. انا ما فهمتش علاش كاع هاد لي غراف يا لا فان ما يديروا فيها والو. باسكو لو كان يابليكيو القانون الجديد تحبسي الخدمه خير. سي بون بديتي. اسمعي ما تنساش باللي راكي جوست طاجيره. انا بور موا بديت الخدمه ديجا وما بقى يخصني والو. صح راكي خدامه مشربنا عليها والو هاديه. الو الفطور اليوم عليك. على بالك كومونديتي كوم سي عندك شهر ما كليتيش. انا وانتي ناكلو قيس عشرة ويا ربي لا نشبعوا. سكتي سكتي فضحتينا. انا نروح شبعت. صباح الخير امان. دايما روطار لو كان زدت شويه برك ما تلقانيش. عذرا على تاخر يا مولاتي. واش كاين؟ شوف حسام مانيش تمسخر. واش لعبتي صح؟ ايه انا نعرف حاجه وحده، كي تجي روطار صافي ماكش حاب تشوفني. صرا عليك انا غير انتي اللي نسناك. وانا شكون عندي غيرتي؟ البارح هضرت معي مالك وتفاهمت معها باش نجي نخطبك. واش قلت لها؟ واش قالت لك؟ صبري قبل ما نحكيو. شوفي جبت لك كادو. تقوليش برك الخاتم؟ لا لا يعطيك الصحة. هذا باش نصلي به؟ لا لا ما جبتهولكش باش تصلي به، جبتهولك باش تلبسيه وتولي تخرجي به. و بلوس سي ما سول كونديسيون باش نجي نخطبك. فوالا. ايه وليت تتشرط باش تجي تخطبني؟ شوف حسام انا غير الخمار اللي ما نديروش وديجا ما رانيش كاع مقتنعه به. الملك تقنعي.
عودة إلى الأخبار المحلية، شهدت الجزائر العاصمة اليوم احتجاجات نظمتها نقابة المحامين الجزائريين تعبيراً عن رفضهم مشروع القانون الجديد الخاص بالمحامين. وأفاد رئيس النقابة بأن هذا القانون سيفرغ المهنة من روحها ويعرقل المحامين في أداء واجباتهم. إيمان من المقبل أن هيدا بيصرتيش أو أدنى نوضي قبل ما يخرج الوقت. خارجون عن قانون لمخرجه رشيد بوشارب على الساعة 7 مساء بقاعة المقار، فكونوا على الموعد. شوفي روحي صلي صلاتك ودعي ربي يفرج همك، ها، ونحلي هاد الزعف، روحي تعشي مع ماماك، ها بنتي. يا عمري يا عمري قعدتي لي غير انتي يا بنتي. هاني رجعت إيمان شابة، دوكا نخليك تمشطي لها لبنتك وانا راح نخدم شغل يا اخي. مشتيش الخمار ديالي؟ يلتهمني السواد فاعذريني، وحاولي بالصبر أن تفهميني. أبداع اللحظات علي أظفر بما تفكرين، أحتار وتحزنين. هناك قرارات لا نتخذها وتعرفين، هناك أمنيات القلب وأمنيات العينين، وكؤوس باردة مرة أشربها وأخرى تشربي. صوتك وأنت وما تفعلين، وصداقة تقيدني بكفيك، وخمس سنين تكرين وتفرين. من بين النساء حين أنساهن تبقين،
ألملم حروفي وأروض لساني وأتسلح بنداءات عينيك الربيعيتين، ثم أركض وأركض فلا أدرك الفصل وتخونني الشفتين.